مرحبا بكم في شيبات فاطمه. اليوم راح نحضروا مع بعض العجين المورق. وصفه سهله وبسيطه، كاين بزاف وصفات، ان شاء الله كل مره نديروا وصفه. في هذا الكيفيه نحتاج 500 غرام نتاع الفارينه، 350 غرام مارغرين للتوريق، نحتاج ماء، مغرف كبيره نتاع الخل، ومغرف كبيره نتاع الزيت، وقرصه نتاع الملح. نبداو. عندنا الفارينه نضيفوا لها القرصه نتاع الملح، مغرف كبيره نتاع الزيت. هنا الزيت ما نكثروش، ونديرو مغرف كبيره نتاع الخل. ونخلط هذه المقادير مع بعض. بالنسبه للماء، اذا كنتي في فصل الشتاء ديريه من الحنفيه عادي، ولا كنتي في فصل الصيف من الاحسن تجبديه من الثلاجه، بالعجينه تاعك تجي شاده روح. هنا بعد ما دخلنا هذاك الزيت في الفارينه، نبدا نضيف في الماء غير بشوي. لهنا العجينه تاع العجينه المورقه تكون حاكمه روحها شويه، وكي نضيفوا لها المارغرين رايحه تحكم القوام نتاعها مليح. نضيف الماء حتى تلم لنا كامل العجينه. هاي لكم العجينه تاعنا بعد ما لميتها، ما لازمش نعجنوها، نخلوها ترتاح ونخدموا المارغرين تاعنا. هنا نجيبوا المارغرين تاع التوريق تاعنا ونخدموها باليد بهذا الشكل حتى تولي طريه. نكملوا كامل الكميه اللي عندنا، مش راح تلصق لكم في اليد. هنا لا كنتي في فصل الصيف ماكش راح تقومي بهذه العمليه، حليها بالحلال مباشره. هنا نبداو نقسموا في العجينه، عفوا في المارغرين، حتى نكملوا كامل الكميه نتاعنا. عليكم مارغرين تاع التوريق تاعنا، شوفوا كي تولي طريه، يعني خير ملي كانت في الاول. هنا هكا راح تساعدنا بزاف في الخدمه. نحطوها ونغلفوها حتى نحلو العجينه نتاعنا. هنا بعد ما ارتاحت العجينه نتاعي نبداو نحلو فيها. هنا لازم نستعملوا الفارينه، نحلوها على شكل مستطيل. العجينه كي تكون حاكمه روحها مش راح تعييك، بالعكس راح تعاونك. نحلو مستطيل، ما يكونش خشين بزاف وما يكونش رقيق بزاف. كاين اللي يستعملوا المايزينا في بلاصه الفارينه. هنا كي راح نديروا لها المارغرين تاع التوريق ما نحتاجوهاش تكون خفيفه، الفارينه احسن. نسقم مليح. هنا بالتقريب نديرو مستطيل. طب مازلنا نديرو الادوار.
مازال باه نسقموا لها الشكل نتاعها. نجيب المارغرين تاع التوريق نديروها بين بابي كويسون يعني ورقتين او بين كيس بلاستيكي، ونفتح على شكل مستطيل يكون اقل من المستطيل تاع العجين. هنا بعد ما فتحت المارغرين تاع التوريق تاعنا قلت لكم الحجم تاعها يكون اقل من الحجم تاع العجين، نديروها في وسط المستطيل، يعني نديروها بالعرض والمستطيل يكون بالطول، ونغلف العجينه تاعنا. بهذا الشكل. نسقمها مليح ونفتحوا العجينه تاعنا. لازم دائما نعاونوا رواحنا بالفارينه باه ما تلصقناش العجينه. والحل كيفاش يكون؟ هذه الجهه اللي تكون مفتوحه هي اللي تكون مقابلاتك. نحاولوا كيف ما نخلوش الهواء في داخل العجين، ونبداو من الوسط. في بدايه الامر نبداو من الوسط للاعلى ومن الوسط للاسفل، يعني هاك باه تمشينا كامل هذيك المارغرين في العجين المورق نتاعنا. وبعد ما تمشي نبداو نحلو عادي كما راكم تشوفوا. كي حلينا هذيك المارغرين تاعنا تعاوننا بزاف من الخدمه، خير من اللي تكون جامده. ونفتح للعرض. هاي طريقه بسيطه وسهله، تبعي فقط المراحل، يعني قادر حتى المبتدئات يخدموها. سدموا مليح الاطراف. هنا بعد ما فتحنا مستطيل نتكلموا دوكا على الادوار. العجين المورق يعني الوصفه نتاعي انا ندير فيها دور مضاعف اللي هو تور دوبلي، يعني نديرو تور دوبلي واحد، ونديرو 3 ادوار بسيطه 3 تور سامبل. اول حاجه نبداو بالتور دوبلي. كيفاش نديرو؟ نجيبو الطرف تاع العجين منا، نحاولوا نديروهم كيف كيف، نلصقوهم هكا مع بعضهم. نجيبوا هذاك الطرف الاول للوسط والطرف الثاني ايضا للوسط، ومن بعد نديروهم فوق بعضهم. هذا يسموه تور دوبلي، هذا هو اللي نبداو به. وكما قلت لكم دائما هذه الجهه اللي مفتوحه هي اللي تكون مقابلاتك. ونحلو بنفس الطريقه، نتحصلوا ايضا من الوسط للاعلى ومن الوسط للاسفل، ونتحصلوا على مستطيل. ودائما سقمي الجوانب تاعك باه ما يجيكش الزوائد بزاف في العجين المورق، يعني دائما حلي وسقمي الجوانب تاعك. هنا بعد ما فتحت العجينه تاعي على شكل مستطيل، هنا لازم يكون الجوانب سقميهم مليح.
دوكا نفوتو للدور البسيط اللي هو تور سامبل. تور سامبل كيفاش يجي؟ هنا لازم نخلو العجينه تاعنا ترتاح، يعني دوكا نديروها ونخلوها ترتاح. نجيبو الجانب الاول اللي يكون من الاعلى نجيبوه للوسط، والجانب السفلي يجي هكا يجي فوقه، وندوروا العجينه تاعنا كما قلت لكم. لازم هذه الجهه اللي تكون مفتوحه هي اللي تكون مقابلاتك، ونخلوها ترتاح، يعني نطوها كما هاك ونخلوها ترتاح. الا كنتي في فصل الشتاء يعني خليها ترتاح 5 دقائق تكفي، والا كنتي في فصل الصيف لازم ديريها في الثلاجه باه المارغرين هذيك تعاود تشد روحها. انا نخليها هنا، ماشي راح نديرها في الثلاجه. نغلفها فقط باه ما ديرناش هذيك القشره، ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. هنا بعد ما ارتاحت لي العجينه حوالي 5 دقائق نحلو بنفس الطريقه، ونتحصلوا ايضا على مستطيل. ما قلت لكم راهي كيفيه بسيطه، تبعوا فقط المراحل. كاين بزاف من الاخوات طلبوا هذه العجينه، دائما نعاونوا رواحنا بالفرينه. ونكملوا الحل حتى نتحصلوا على مستطيل، ونعاودوا هذا التور سامبل نعاودوه 3 مرات. يعني في المجموع كاع رانا درنا تور دوبلي مره واحده و 3 تور سامبل. هنا يكون العجين تاعنا واجد. انا نكمل نفتح العجينه نتاعي ونعاود ندير تور سامبل مره اخرى ونخليها تريح 5 دقائق، ونكرر العمليه 3 مرات، ونتلاقاو من بعد باه نوريكم العجين نتاعنا واجد. هنا بعد ما درت كامل الادوار تاع العجين المورق نتاعي راني قسمتها على 2 باش نوريكم التوريق. راهي وصفه ناجحه 100%، ان شاء الله تنجحوا فيها، يعني تبعوا فقط المراحل. بالنسبه لكيفيه الحفظ تقدروا تحتفظوا بها في المجمد لمده حتى 3 أشهر، يعني مش راح تخسر. كي تحبوا تخدموا بها جبدوها خلوها تريح 10 دقائق او ربع ساعه وخدموا بها. ان شاء الله تعجبكم الوصفه، وإلا عجبتكم الكيفيه ديروا جيم لا فيديو. لا تنسوا الاشتراك في قناتي، كما تقدروا تتابعوني على صفحتي في الفيسبوك شهيوات فاطمه. والى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله.